السلام عليكم. أهلا بيكم. لو أول مرة تشوفوني، أنا سارة ودي قناة وصفاتي. والنهاردة هنعمل جلاش بطريقة سهلة وجديدة وطعمه بجد تحفة. ميكس ما بين الجلاش والكفتة المشوية، وكمان هنعمل مع بعض الكفتة المشوية في الفرن بأحلى طريقة ممكن تجربوها. متأكدة انكم لما تجربوها هتعجبكم جدا. يلا بينا نبدأ ونشوف عملنا ايه. اول حاجة هنجهز الكفتة. هحتاج نص كيلو من اللحمة المفرومة، وبصلتين متوسطين الحجم مفرومين ومتصفيين كويس من المية، وهحتاج كزبرة خضراء، ومعايا كمان مية بصل وطماطم محطوط عليهم ملح وفلفل وكزبرة. البهارات هنحتاج معلقة صغيرة من الفلفل الاسود، معلقة صغيرة من الكزبرة، ومعلقة صغيرة من البابريكا، ومعلقة صغيرة من بهارات اللحمة، وملح. هنبدأ نضيف كل المكونات على اللحمة، البصل والكزبرة والبهارات، وهنمزجهم كويس جدا مع بعض لحد ما يمتزجوا تماما معايا بالشكل ده. بعد كده هنعمل زي فجوة كده هنحط فيها قطعة من الفويل وفحمة مولعة، وهنضيف عليها معلقة من الزيت، وهنقفل عليها كويس جدا بفويل، وهنسيبهم كده لمدة 5 دقايق لحد ما هتاخد معايا طعم وريحة الشوا. ودي احسن طريقة ممكن ناخد بيها طعم الشوا، واحسن كمان من اننا نولع الفحم بعد السوا. بعد كده هنبدأ نشكل الكفتة على سيخ بالشكل ده. هبدأ اشكل الكفتة بتاعتي. ممكن كمان نستخدم عصيان الشيش طاووق او المتوفر عندنا يعني. بنبل ايدينا بالخليط اللي احنا قلنا عليه، اللي هو عبارة عن مزيج ما بين مية البصل والطماطم، حطيت عليهم ملح وفلفل وكزبرة ناشفة، وهبدأ اخد منهم واشكل الكفتة بالشكل ده. ده بيساعد ان هو هيديني لمعة حلوة جدا جدا للكفتة، وطعم كمان حلو جدا. كده خلصت كل كمية الكفتة بتاعتي ورصيتها في صينية بالشكل ده، وهدخلها الفرن على درجة حرارة 180 لمدة نص ساعة. ممكن كمان نسوي الكفتة بتاعتنا على جريل على البوتاجاز عادي جدا. ده شكلها بعد ما طلعت من الفرن. يلا نجهز الجلاش. للجلاش هحتاج طبعا الكفتة اللي حضرناها مع بعض، وهنحتاج لفة من الجلاش، وهنحتاج كوباية ونص من الحليب، بيضة، وكمان نص كوباية سمنة أو زبدة. هناخد بقى ورقة من الجلاش وندهنها بالسمنة أو الزبدة كويس جدا. بعد كده هنتني الورقة كمان مرة بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. تمام، وهدهنها تاني بالزبدة. ده هيساعد ان الجلاش يطلع معايا مورق وجميل جدا. بعد كده هحط قطعة الكفتة في النص كده، وهبدأ ألف عليها بالشكل ده. هطبق الجنبين، بعد كده هنلف رول بالشكل ده، وهبدأ أرصهم في صينية عندي مدهونة بمادة دهنية أو بزبدة بالشكل ده معايا. لحد ما أخلص كل الكمية اللي موجودة معايا. بعد كده هضيف البيضة على اللبن، وهحط كمان معاهم رشة من الفلفل الأسود، وهقلبهم مع بعض كويس جدا. بعد كده هنضيف خليط البيض واللبن على الجلاش، وهنسيبه لمدة 10 دقايق. بعدها هندخله الفرن على درجة حرارة 180
هياخد معايا تقريبا نص ساعة. بعدها هيكون الجلاش جاهز معانا. ده شكل الجلاش بعد ما طلع من الفرن، لونه ذهبي والجلاش مورق وطعمه بجد ما يتوصفش. جربوه، مستنية رأيكم. ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب للقناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم إشعار بوصفاتي الجديدة.